السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم تاني في فيديو جديد. معكم أحمد إبراهيم. أولا هنحكي النهاردة إحنا ذرية مين. إحنا كبشر حاليا ذرية مين. إحنا كمصريين أولا من ذرية نوح عليه السلام، مش آدم عليه السلام. ودي خطأ مهم إحنا رحنا له. إحنا كمصريين وكبشر حاليا من ذرية نوح عليه السلام. الدليل معايا هو إن نوح بعد ما كان في بعثته إنه بيحاول يهدي قوم كافر وآمن بالأوثان اللي هو الأصنام وكلهم، وما آمنش منهم إلا قليلا. وبعد كده إيه اللي حصل بقى؟ بعد كده ربنا أمره بعمل سفينة النجاة ليه ولمن آمن منهم. بعد ما حل السفينة والكفار قعدوا يتريقوا عليه إنه بيعمل سفينة في الصحراء. تمام. أول ما خلصها نزلها المية وركب في السفينة كل الأمل منهم، الحيوانات، الطيور، البشر، كل اللي آمن. بعد ما ركب السفينة، وبعد قبل ما يركب حاول مع ابنه الكافر. عشان سيدنا نوح عليه السلام كان ليه ابن من الأربع أولاد كافر. ركب 3 أولاد إخواته والابن الرابع مرضيش يركب عشان كان كافر، هو ومرات سيدنا نوح عليه السلام منهم. عشان سيدنا نوح كان متجوز كتير. المهم مرضيش يركبوا، فركب سفينة سيدنا نوح عليه السلام. بعد ما ركب مشوا السفينة. بعد كده طبعا انتوا عارفين كل دولة قعدوا يعدوا عليها طلعت منها الملاك اللي بتحميها، وقعدوا يقولوا يحيوه ثم يمشي. ما عدا مصر لا، ربنا قال له أنا هيبقى حماها بنفسي. ده أول حاجة. تاني حاجة، بعد ما سيدنا نوح عليه السلام هو والأولاد التلاتة، عشان الرب عرفنا إنه هلك في الطوفان عشان كان كافر هو وأمه. قال له هيطلع جبل في جبل بعيد عشان ميحرقش في الطوفان. يوم الطوفان طار الجبل وحلوه ومات. المهم بعد ما سيدنا نوح عليه السلام هو والتلات أولاد إخواته ما راحوا وصلوا إلى مصر، سيدنا نوح عليه السلام وسع أولاده من هنا. بعد ما كله مات ومعاش على جوه الأرض غير سيدنا نوح عليه السلام والأولاد التلاتة. قعد حام في مصر وقال أنت ذريتك المصريين.